لاباس عليك؟ بخير، امورك هانيه؟ راكي مزيان؟ راكي مرحبا بينا، عشيتينا على برا. جابتنا لهذا المقهى. هذا المقهى ماشي شي حاجة راقيه، انما قضيو عدي على حسب البلاد نتاعهم اللي هما عايشين فيها، تيقولوا له village. المهم ها انتم كتشوفوا معنا العشاء متواضع جدا، عشاء متواضع. واش تقولي للمشاهدين يا جماعة اختي؟ نقول لهم مرحبا بكم، ولا جيتوا للخنيشات مرحبا بكم، نتوما نقدم لكم هاد الاكلة غزاله. وشنو عاد ديري لهم شي حاجة؟ ندير لهم الملوي والحرشه. شنو اخر تديري؟ الزيزه. المهم هي قالت لكم عاد دير لكم الملوي والرزيزه والحرشه، وغادي نحطها في القناة ديالي وغتشوفوها. وقالت لكم قالت لكم ما كتطلب منكم حتى حاجة الا الدعاء، دعيو معاها، راها مرأة مطلقة بابن اسمه بلال، دعيو معاها ودعيو مع وليدها، ونتلاقاو مع الملوي ان شاء الله. صباح النور البنات، كيف صبحتم؟ لاباس عليكم؟ بخير. المهم هذا الوقت اللي انا كنهضر معاكم فيه وكنسجل معاكم فيه راه مازال الناس ما صلاوش الفجر، وناضت هاد الاخت نتاعي وناضت تدير الملوي الناس باش يفطروا، تدير لهم الملوي الحرشه بغرير. المهم هذه خدمتها، وانا غنخليها تكمل معاكم الشرح، وانا غادي نبقى انا كمستمعه بحالي بحالكم. جمعه بغيتي تقولي تقدمي لهم السلام نتاعك، واشنو غتقولي لهم؟ السلام عليكم. هذه المهنة ديالي انا بعدا هي الاولى. انا يا سيدي نط عجنت وخليتها ترتاح، مشيت وضيت صليت، وهنا كنقطع فيها شوية ترتاح، ونولي ثاني نعجن نلويها ثاني، وندير الحرشه وندير شوية البغرير، ندير شوية هذا، وهذا هو الفطور ديال الناس وصافي. هذه هي المهنة ديالي. والزبده كي تديري لها، حيت قلتي لي السر في الزبدة. الزبدة كنشد شوية ديال الطحين كنديرو مع الزبدة والزيت، وكنمعكهم مزيان، كندلكهم مزيان، ونبقى نكب الزيت وانا كنمعك فيها، وانا كنكب الزيت تنسجموا مع بعضياتهم. يمكن لك توريها للمشاهدين كي دايرة ديك الزبدة. الزبدة ها هي كي تكون، زيدها لهنا، ها الزبدة كي تكون تتولي بحال الحليب. دابا هادشي راه شوية باقا غادي نعمر هادي مزيان باش تقدمي، حيت عندها العجينة بزاف، عندها العجينة بزاف بلا اللي راه دايرة هنايا في البانيو، وعاد ما كديرش هي بزاف على حسب باش ما يبقى لهاش، باش ال client ديالها اللي داق الملوي ديالها كيرجع عندها. واش ما نقول لكمش على ملوي، نخليها مفاجاة باش ما نحرقوش المراحل. ايوا جماعة اختي عاجبك هاد المهنة؟ زوينة اللهم لك الحمد، عجباني مهنة شريفه، تناكل من طريق الخبز انا وليدي، كنخلص منها الضو، كنخلص منها الماء، واش نصرف منها على راسي وعلى وليدي. غنخليكم تعرفوا على جمعه البطلة في الملوي. هاد جمعه اختي راه كندير الملاوي، انا ما عندي حتى شي مشكل، انا باينة لكم، دعيو معايا دعيو معايا الله يرحم الوالدين، قول الله يسهل عليك، انا مراة مطلقه، انا وليدي عايشه هنايا، دعيو معايا الله يرحم الوالدين، انا مهنتي شريفه، انا تنخدم بالحلال، هذا هو المشكل ديالي انا. ايوا الله يعاونك لاله، الله يعاونك، الله يسهل عليك، وتا المشاهدين هما يدعيو معاك. يلا صافي يا لاله، كملتي هضرتك كلها، ما بقى عندك ما السلام عليكم وتبقاو على خير. لا مازال غتقدمي لهم الملوي تاعك ملي يوجد، مازال غادي نتلاقاو. هانتوما كتشوفوها البنات، شوفوا كي كدير الملويه نتاعها، تبارك الله ما شاء الله. ما نقول لكمش كيفاش تجبد العجينات، شي كي تدير لها ساهله. هانتوما هذه خدمتها. المهم تبارك الله، هانتوما شفتوا هانتوما كدردر الطحين، لما كان السميده الا ما كانتش في راسك شو كي تطويها، شوف. عرفتي كي تيجي الملوي تبارك الله ما شاء الله، ما نقول لكمش عليه. ها انتم شوفوا العجينة كي تتلعب بها. ها كي ديري كي قبيلة. لا ما عرفتش كيف. شحال من ضرب. ها انتم ديال الخدمة. ها انتم غنزيد معكم هاد الوحدة، غنقول لكم ثاني السر اللي دارت في الزبدة. تبارك الله الملويه كي تدير لها تبارك الله دغيا كتجبد. ها انتم كدردر السميده، شوفوا تبارك الله. ها انتم داكشي اش نقول لكم، ما شاء الله تبارك الله. هو جاي رمضان ان شاء الله، الله يدخلوا عليكم بارك مسعود باش تبقاو ديروا الملوي تاع الدار. عرفتي كي هذا هو الملوي د الزنقة. وشحال درتي في هاد سميتها هاد الزبدة؟ شنو درتي فيها؟ درتي فيها الزيت؟ درت فيها الزيت. وشحال فيها الزبدة؟ درت فيها الزبدة ودرت فيها الزيت والخميره. درت فيها بحال هاد الخماره حمراء، درت فيها 3. زيدي شي الكاميرا ما بشاو. 3 الخمارات بحال هادي، هي 3 الخمارات دارتهم في هذيك الزبدة. وها نتوما كتشوفوا الملويه كي تدير لها تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما حيت خلاتها ارتاحت عاطيها طوع، شوفي كي تدير لها. ومسربي عندها الشغل تبارك الله ما شاء الله. وهاد الملوي فيه شي فلوس ولا والو اختي جمعه؟ ايوا شوية، اللهم لك الحمد، الحمد لله تبارك الله. ياك تبارك الله الخير والبركة. وقلتي تتخلصي منه الضو؟ اللهم لك الحمد، واكلين شاربين منه، ما خاصنا حتى خير. هي هو خدمتنا، هو مصروفنا، هو كلشي كنديرو منه، نتكساو منه، ناكلو منه، نصرفو منه، كلشي تبارك الله. ما عندنا شي حاجة من غيره، هو كاين شي مدخول من غيره، هو اللي تيصرف علينا. الحمد لله. المهم نتلاقاو تاني ملي تكون تتخبز، ونتلاقاو في الشكل النهائي من يطيب الملوي ان شاء الله ديالنا. واترككم في هاد الساعة حتى نوليو نتلاقاو ان شاء الله. تكمل الملوي ديالها لاله جمعه، وديك الساعة نوليو نتلاقاو. انتما كتشوفوا من بعد ما خلاتو ارتاح شوية من الواتو، هيا دابا كطرحو فوق الطبلة وكتخبز. هانتوما كتشوف. وها المقله الاولى وها المقله الثانية، جوج مقلات. والملوي ها هو فين هو، شوف كي تدير له. ومحطه حدا الملاوي منا ومنا. الفترة مرحبا بكم. ها انتم كتشوفوا الشافه كتعرض. الفترة مرحبا بكم. الشافه تتعرض عليكم، تتعرض عليكم تلفت. هاي شي فطور ولا الحماق اللي كيدور؟ الحماق اللي كيدور الزنقة. شي فطور صحتي باش ما ناكلش. رجعت تكسلي. جيت تشري الملوي. ها؟ جيت دير الملوي. انا وانا هي مولات الشيء. هادشي بعدا داير انا غير رجعتي رجعت. الله ها انتم كتشوفوا بلا واحد الاخت عندي راه خارجه من المحل نتاعها وتدير الملوي في واحد المحل عندها على برا من جهة الشانطي. جامع جديد اللي غيجيو يدشنوا اليوم. عيد شنو لكم؟ ايوا سيدي مبروك. ايوا قلت لكم. ودابا يا كتهضر معايا هاد السيدة اللي هي جارت اختي، قالت لك بلا طاحت لها شي حلقة الذهب لقاتها وعطاتها مولات الملوي، عطات ليها قالت ليها المهم. وواحد الثقة كبيرة هنايا وما كاينش شفاره. وهاد الاخت نتاعي عند هاد المحل نتاعها، الحانوت ديالها تيبقى مفتوح، اللي داز ما يهز حتى حاجة واللي جاي ما يهز حتى حاجة. ثقة تامة. ثقة تامة. وعندها واحد البدوات الزيت ما نقول لكمش بزاف، ماشي شوية، والطحين ومرأة أرملة والزبده. قالتها هي، قالت لهم انا امراة ارملة على ولدي. العروة. عندك تخسري الهضرة. لا. راه مزوطه في اليوتيوب. لا ما نقول. لا غير صيفطها صدريها. الله يصبرك. دابا انتي وجمعه متفاهمين. انا جمعت ديال هنا. مزيانه لاله. دابا شي انتي نهار راه لا تشوفوا كرة خايبة تما تفلت. مجوجه بيا. شفتو كتحدث لي على اختي وانا كنسمع بودنيه. ايوا سيدي شنقول، لا يساويكم بينات. كضحك تيضحكوا هاد بيناتهم، هاد البنات تيضحكوا. هانتوما كتشوفوا معايا الملوي ها هو طاب، ولكن ماشي طاب بزاف، كتخليه بهاد الطريقة، وملي كتبغي تسربيه عاد تتكمل له الطياب. هانتوما هاد الطريقة تانتوما ديروها وديروها في الثلاجة، خزنوه في الثلاجة، ومن تبغيوش تاكلوه كملوا له الطياب، كيجي غزال وجميل. ولكن دابا تشوفوا معنا الملويه الاخرى عاد طيبها مزيان باش تشوفوها كيفاش مورقه، كيجي فن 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 ما نقول لكمش البنات، تيجي شهوة منه. ها انتم قلت لكم راه الملوي ديالها كيجي فن وغزال وشهوة منه. ها انتم ما شاء الله تبارك الله، تيحمقني الملوي ديال اختي. ايوا شكون تيشكر العروسة؟ شوف ها انتم البنات، ملي كنت جاية بحالاتي لداري، ها اختي عطاتني هذا cadeau منها ليا، هاد الرزيزه، وعطاتني الملوي. راه تبارك الله كمية ما نقولكمش عليها، تبارك الله ما شاء الله. قالت لي انت اختي خليها كيف تتقول حتى ال client ديالها، بحال هاد الرزيزه مثلا الا بغاتها التسقيه بورماش، كتقول لهم ديروها في الفران، طيبوها في الفران، وإلا كانت الاتاي فوروها في الكسكاس. وهانتوما شفتوا السر ديال الزبدة باش تتخدموا بالطحين وبالخميره ديال الحلوى، وكتصايب لهم الطريقة. المهم راه كلشي بالفيديو، راه نتوما تنقلوه وديروا. وانا نقلت منها تانا الصنعة، وتانا نبقى نخدمها بهذيك الطريقة في داري، راه كتجي غزاله ما نقول لكمش عليها كيفاش تتجي، كتجي فنه. انا عجبتني وان شاء الله نبقى ندير بحالها. وعطاتني هاد الكمية، والله يعطيها الخير، والله يغلبها على الزمان وعلى الوقت، والله يعاونها على وليدها. وراها وصاتني قالت لك دعيو معاها، راها تتخدم مسكينه بعرق كتافها، وقالت لك دعيو معاها بزاف بالدعاء ديالكم باش تعاونوها وصافي. وكان عندها واحد شوية في الفيديو هضرت معاكم الساعة، كان نعتذروا هذاك شوية الفيديو تقطع، حصل واحد الخلل وتقطع داك الفيديو ما كملش. ما بقى الا نقول لكم بسلامه الى فيديو اخر ان شاء الله. وكيف العادة ما تنساونيش لايك واشتراك وليس امر فضل منكم، وشكرا ومع السلامة.